بعد ما الواحد في باله نساه وتقلبت ال page، حليت نهار ال boîte نلقاها بعثت لي message. في لحظة تذكرت أحلى أيامات، تذكرت الحب اللي جمعنا واللي ولا ذكريات. في عينينا تقرا الحب، كانت تشوف تصاورنا زوز ببعضهم فرحانين والبحر مقابلنا، malgré بعاد على بعضنا الحب متاعنا كان يزيد. عرفنا بلي يجمعنا لازم ما يمشيش في ال vide، خسرنا بعيد. قلت لها نكمل حياتي معاك، صدقني وصلت نخاف عليها حتى كي تمشي لل fac. كنت عليها نغير في طبيعتي مش مغيار، نخسر بركة في عيناها نحس روحي مزهار. رسمنا طريق طويل مشينا فيها احنا الاثنين، خاطر كنا احلى couple اتحطت علينا العين. كثرت مشاكلنا تعاركنا على اتفه الاسباب، تعدينا étape الفرحة بدينا نذوقوا في العذاب. تحل الباب البرشا كلاب باش دخلت بيناتنا، خاطر normalement حد ما يتدخل في حياتنا. mais الله غالب في لحظة غش غلطت معاها، كانت هذيك اخر مرة في حياتي نراها. ما حبتش تسامحني غاديك حكايتنا وفات، désolé كان الحب حاجة كرامتي حاجات. تقطع ال contact اكثر من عام، لا appel لا message لا فيسبوك لا MSN لا cam. ذكريات خلتني ندخل لل profil، حبيت نشوف شنو يبدل الوقت كي يبدا طويل. exactement كيما توقعت الشي ما كانش مخبي، اللي دخل بيناتنا البارح ولا يقول لها قطوسي وحبي. البارح قال شنو باش نصلح بيناتكم، قلت برجلة راني داخل باش نحطم حياتكم بها. ما على باليش غاضتني من اصحابي انا، يا لطيف تقول عمرهم ما شافوا بنية مزيانة. ما نكذبش عليك طارت لي قريب نبلوكي ال profil اللي كنت حاسبه صاحبي، باش نكتفي اليوم بزميل ونلقاني فاتم بيناتنا ويجري وراها 3 سنين. نتذكر عمرها ما عبرته حتى بكلمتين، اليوم عامل معاها تصاور comme quoi ولا هو الكل. فهمتك bébé c'est bon message وصل. على ذكر ال message عاود حليت ال message، قلتلك فسخت عليك ما كالعام dommage. حبيتك خاطرك كنت لروحك عاملة برستيج، وين الهيبة متاعك شفت اليوم حكاية ما تجيش، حكاية ما تجيش. قبل اليوم كنت نتمنى لو كان يرجع بينا الوقت، ما عادش نرجع لك خاطرك في نظري تحرقت. بالنسبة ليا تبقى juste ذكريات، كان قلبك مازال يدق انا قلبي ما كان عمال. جيتوني تبدل كيما نساك لازمك تنساه، خاطرك تعرف اليوم قداش من طفلة تتمناه. ربي وجهك خير شوف حياتك ربي معاك، شوف واحد من اصحابي اللي توا يجرو راك. صفحة وتويتك زايد ما يفيدش ندم، de toute façon لاهي في حاجات ما اهم. موسيقى ورقة وقلم نخيرهم عليك، يمكن ليك مانيش fidèle ما نبقى fidèle ل mon public، fidèle ل mon public. جيتو ان 2011.